هنا جود جاب جنطتي ويريد اسوي له سحر، بس شوفوا. سحر اسوي لك؟ جاهز؟ جاهز ولا لا؟ يلا. شوف هاي شنو؟ هاي ورقة، صح؟ وخر ايدك هاي عنا، وخرة، خليك. راح نحركها هيك. شو اسمه؟ يقول يعني ما حلوة؟ ما عجبتك؟ فقررت اخرعه واخلي له عنكبوت بايده وهم ما تاثر، شوفوا. شنو؟ بركز، هذا شنو؟ عنكبوت. إيه. هذا شنو؟ هذا هم عنكبوت. إيه. وهنا عنكبوت، صح؟ إيه. بقى راح اسوي له هيك، هذا راح يختفي وراح يختفي وراح يختفي. okay، اشر على واحد هنا بهاي ايدك، اشر. هذا. يا هذا، اشر. هذا. يا هذا. ما يخاف شباب، ما يخاف، اريد اخوفه، ما يخاف، لكن انت قوي بعد ابوه غيث. شلون هسه انت لا عنكبوت تخترع من عنده، لا سحر اسوي لك اياه تنصدم، شو اسوي بعد؟ بعد انا ما اخاف عنكبوت. ما تخاف من عنكبوت؟ إيه. جود، هذا ال box السحري مالتي، okay؟ هذا منو هذا؟ هاي انت. اني، صحيح؟ اني. صحيح. okay، هذا ال box هذا يقدر يخليك تسوي سحر. إيه. تمام؟ فهسه اني راح اخليك تسوي سحر. إيه. تمام؟ تريد تسوي نفسي؟ تعال نفتح ال box، ومن خلال ال box راح اخليك تسوي. okay. هسه شنو هذا؟ ال box فارغ، صح؟ شنو نطلع؟ فلوس. يلا تسوي. حتى فلوس هنا انا طلعت له وهم ما انبهر، النوب طلعت له فلوس من جيبي، قلت له انطيك الخدعة مالتي هدية لو انطيك هذني الفلوس؟ اسمه شو يقول لي. انت تريد اعطيك هذا ال box هديه لو اذني الفلوس هديه؟ والله العظيم قانون قانون، يعني هسه تبغى هذا هديه؟ صار. بين الفلوس اول اسوي بين السحر. تسوي سحر؟